بونجور لا فامي فرونسي فاسيل. كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله عندنا واحد لا فيديو جديده اللي غادي نحاولوا نطرقوا فيها المشكل ديال لا كومونيكاسيون. ولكن قبل ما نبدا الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناه، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا نخليكم مع الانترو. بسم الله على بركة الله. غادي نبدا ليكسبليكاسيون ديال هاد لا لوسون اليوم ديال الكومونيكاسيون. ولكن كيف ما كتشوفوا انه قبل ما نبدا ديجا وجدت لكم واحد لي زيكسبرسيون اللي ضروري خاصكم تعقلوا عليهم وتبقاو تعاودوهم شاك فوا. وكيف ما كتشوفوا ان غير اليوم الا عقلت غير على كلمه وغدا وحده هكذا ما غادي تجي تكمل لا سيمين حتى غادي يولي عندي واحد لو باجاج، وهكذا ما غيبقاش عندي لو بروبليم ديال لا كومونيكاسيون. شوفوا معايا هنايا عندنا لي زيكسبرسيون اون عرب، وهنا لا تراديكسيون ديالهم الترجمه ديالهم بالعربيه. مثلا شي واحد كيبان ليا مشهور، بغيت نقول هو مشهور جدا، يعني شنو غادي نقول؟ جو في دير il est très célèbre. هنا هو لو برونون بيرسونيل هو il est très célèbre. ولكن كون كانت هنا عندنا هي on va dire elle est très célèbre. ليكسبرسيون الثانيه عندنا الجميع يعرفون ذلك. الا بغيت نقول هاد ليكسبرسيون بالفرنسي شنو غنقول؟ tout le monde le sait. tout le monde le sait. l'expression suivante إنها مكلفة جدا. إنها مكلفة جدا. c'est très cher. c'est très cher. أنت محق. هنا أنت يعني je dresse la parole à quelqu'un. je vais dire tu as raison. tu as raison. ou bien sûr كون كانت عندنا هو on va dire il a raison. ولا كانت عندنا يعني أنت tu. ولكن إلا كانت هي غنقولوا elle a raison. وغنديروا attention مع الكونجوغيزون du verbe. بالطبع bien sûr. وإلا بغيت نقول عطلة سعيدة، عطلة سعيدة bon vacances. bon vacances. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا merci beaucoup. merci beaucoup. هنا هاد ليكسبرسيون كتبان لكم انها تري فاسيل ياك، ولكن لا بلوبار كيديروا هاد لا فوت ديال بوكو. regardez comment on écrit beaucoup. شوفوا معايا كيفاش كنكتبوا بوكو. B E A U C O U P بوكو. الا بغيت نقول شهية طيبة bon appétit. bon appétit. فكرة جيدة c'est une bonne idée. bonne idée. ولا بغيت نقول سأغادر يعني انا اللي كنهضر سأغادر. regardez le pronom personnel je vais partir. أتمنى j'espère. j'espère. أتمنى أن يكون كل شيء بخير. j'espère que tout va bien. j'espère que tout va bien. لا داعي للقلق. ne t'inquiète pas. ne t'inquiète pas. إلا بغيت نكتبها غادي نقول ne t'inquiète pas، ولكن إلا بغيت نقولها غير أوغالمون نقدر نقول غير t'inquiète pas وراها صحيحة، ولكن هذه أوغالمون. ولكن إلا بغيت نكتب ضروري خاصني ندير ne. لم أفهم je ne comprends pas. je ne comprends pas. ou la même chose ici. هاد ne نقدر نحيدها في الأوغال je peux dire je comprends pas، mais في الإكري ضروري نقول je ne comprends pas. أنا لم أرى هذا من قبل. أنا لم أرى هذا من قبل. je n'ai jamais vu ça avant. je n'ai jamais vu ça avant. شوف معايا هنا عندنا lettre C plus A. C plus A se prononce K، ولكن هنا j'ai ajouté une CD. ولات عندنا C CD. c'est pour cela la lettre C ici est prononcée C et non pas K. كنتمنى ان هاد لي زيكسبرسيون تحاولوا تصنتوا لهم لا بروميير فوا لا دوزيام فوا لا تروازيام فوا، تعاودوهم وهكذا كل اكسبرسيون حطيت لكم غادي يولي عندكم واحد لو باجاج، ومن بعد غيولي عندكم كومونيكاسيون تبان لكم شي حاجه ساهله ماشي واحد العائق كبير. وبلا ما نوصيكم كيف ديما تابونوا في القناه، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تشجعونا بلي كومونتير، ونشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.